بسم الله. الوالدين الصالحين، توكلنا عليك يا مولانا يا فتاح يا رزاق، فيما حطينا ان شاء الله رجلينا بالتيسير والرزق والخير. مرحبا بكم في شقق مفتاح الخير. دابا غنشوف 1000 متر، هذه محسوبة على عين شقف، 1000 متر بالرخصة ديالها 40 مليون. فيها الفيلا وفيها الكراج وفيها لا بغيت تحفر البير تحفر، الرخصة ديال البير كاينة. ها هي يا هذه بالضبط، هاد ال piste ديالها يعني داخله على ال chantier، ما كاينش يعني شي دخول بزاف، يعني الطريق حتى عندها. وهذا ال chantier، هاد الضويو عندها، الضو عندها، الاهم كله على الضو، مال ما موجود. هي هذه، هذه 1000 متر، 1000 متر كانت النهاية عليكم. سوم 8000 ريال المتر، كتجيها ب40 مليون. 1000 متر ب40 مليون، فيها الرخصة ديال الفيلا وفيها الكراج وفيها البير، اللي بغى يحفر البير عنده تا هو الرخصة ديالو. يا هذه، هي هذه، ها 1000 متر، هي هذه بالضبط. حنا وينا بناوي اللي جانا يجيه الخير، وادخلوا يا موالي الفلوس عنا. وفين مشيتوا يا موالي الفلوس؟ دخلوا لعندي للقناة وعاونونا بالجيمات وعاونونا بال abonné، عاونوا العروبي الله يرضي عليكم. عاود الريح ما ننساش، عاود دردك وزيد دردك، هو هذا ما كاين غير دردك. الله يعطيك صحيحتك الركبة والله يعطيك صحيحتك. يا ديال 1000، ها البيستا ديالها، ها الصندوق، راه بلاصة الفيلات، ها هما نبينهم لكم. يعني موقع زوين. الفيلات يعني موقع زوين. الضوء شوف مع هاد البيستا هادي، شوفوا حتى الفيلات. اللي محسوبة على عين الشقف، ولكن البيستا تاع عندها راه الثمن مناسب، يعني ثمن زوين، الثمن ديال الوقت. الله يقعد السوق، الله يزور الجميع. واحد السيد كيقول لي طلب معايا ودعي معايا، كنطلب الله ولدي يفاجئ عليك في هذا النهار. صيفط لي واحد ال commentaire البارح ديال واحد الدويره قلت لي دعي معايا، كنطلب الله ولدي يفاجئ عليك في هذا النهار وهذا الظهر اللي مقبل علينا. كنطلب الله. ها بلاصة الفيلات، كندعي معاكم كاملين، اللي ما عندوش الله يعطيه واللي عنده الله يزيدو. كنطلب الله يفاجئ عليكم كاملين. انا كندعي معاك ولدي من القلب، وهذا الظهر اللي مقبل علينا وحنا على وضوء. كنطلب الله ولدي يفاجئ عليك، انت دير دويرتك. كنطلب الله في هذا النهار. ها الفيلا، ها البيستا، يعني بيستا مزيانه، الضو كاين، كلشي كاين، يعني ما كاينش. كلها بلاصة الفيلات، يعني زوينة. ثمن الوقت هو هذا، الوقت باه يعني نزيدو شوية كاع باش نبين لكم ونوضح لكم مزيان. هذا كلها بلاصة الفيلات، يعني 1000 متر ب40 ألف فرنك كتجي ب40 مليون. زوينة، فيه فيلا فيها 130 متر مرخصة للفيلا، وفيها الصوندا اللي بغى يدير الصوندا ولا يحفر البير كاينش مشكل، وفيها السور دور عليها السور. ها انت ها الفيلا، ها الفيلا، ها الفيلا دور عليها الصوير، ها الزويتين، ها المنظر، ها كلشي تما. نرجعو دابا مع الضويو، حنا غاديين مع الضويو. هذا حتى هو شاري، ها هو شاري الارض، غادي ندور عليها الصورة. ها هي، نمشيو دابا مع هذا ال piste، نمشيو ل1000 متر. انا كنبينو لكم بلاصة الفيلات، يعني بلاصة زوينة. راه الفيلات عاود، راه الفيلات، راه الفيلات، يعني موقع زوين. اللي بغى الهدوء والراحة هي هنايا، الصراحة الله هي هذه. يستثر عندهم الثقار كاين، الهدوء كاين، بخير. الرخصة يعني عندها، ال piste عندها، الضو حداها، ما كاينش على غادي كلشي تما. الفيلات راه هي ديال 1000 هنايا، راه فيها مبلاصي عاود الريح، فيها مبلاصي. هي زوينة، الراحة، ال calme هنايا، يعني ال calme. الفيلات. دخلوا عندي القناة الله يرضي عليكم وعاونونا شوية، عاونونا شوية الله يجعل ربي يعاونكم. يا هذه بالضبط البليدة، ها يعني موقع زوين، داخلة على الطريق الرئيسية بواحد الكيلومتر هذه، ولكن البيستات عندها الضو حداها، البني حداها، الفيلات حداها، يعني ما كاينش مشكل. ها الفيلات. هي البيستا ديالها، البيستا ديالها، البيستا ديالها هي هادي. ها الضو كتشوفو فيه، يعني ثمن زوين، ماشي ثمن ديال الوقت. الوقت شوية ناعسة، وكنطلبوا الله يقعد السوق. عاونونا شوية، عاونونا شوية الله ربي يعاونكم، عاونونا abonner وبالجيمات الله يرضي عليكم. دخلوا عندي القناة الله يرضي عليكم، عاونوا هاد القناة هادي الله يجعل ربي يعاونكم. يعني الموقع زوين زوينة. بلاصة الفيلا. الضويو، يعني لا كلشي على الضو، الا كاين الضو كلشي كاين. دخلوا عندي القناة، دخلوا عندي القناة الله يرضي عليكم، مازال كنتنيها عليكم. 1000 متر بالرخصة ديالها، فيها الفيلا 120 متر، الرخصة ديال 120 ب40 مليون، وفيها الصوندا وفيها الصور تدور عليها، يعني راها ثمن مناسب، ثمن مناسب، ثمن مناسب. الرخا كيخلع. هي هادي، ها هي بالضبط. غير كنمشيو مع هاد البيستا كنوريكم الضويه، وها البيستا، ها الضيوف ديالها، ها الطريق ديالها. عاود الريح ناعس هنايا. عاود الريح، عاود الريح. واحد كيسولني على عاود الريح، وواحد عاود الريح، وما هادو رجليا، ما هادو رجيلاتي. انا عاود الريح باش ما يبقاش خاطرك، انا نخليك على خاطرك عاود الريح، انا معك. يا هادي، ها البياس، الفيلات. يا هذه الأرض. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفين حطينا إن شاء الله رجلينا بالرزق والتيسير، والله يعاونكم. واللي في قلبه شي حاجة الله يجعل ربي يكمل له فيها، واللي ناوي شي حاجة في قلبه الله يجعل ربي يكمل له فيها. ساعتكم مبروكة، والله يعاونكم في هاد الظهور اللي كيودن.